تمام. وانا معاكم على فكره، مش ضدكم. الناس اللي بتقرا سوره الكهف يوم الجمعه بس وفقط، وكفى الله المؤمنين القتال، واكن بس سوره الكهف هي السوره الوحيده اللي يعرفوها عن القران. يا جماعه القران فيه والله 114 سوره، مش بس سورة الكهف اللي بتقرأ يوم الجمعة. على فكرة انت كمسلم لازم يكون لك ورد يوم في القرآن، من سورة الفاتحة إلى سورة الناس. مطلوب منك انك تقرأ القرآن الكريم بالكامل بتدبر عشان تستوعب الرسائل الربانية اللي في القرآن ليك. فلو انت بس من الصنف اللي بيقرأ سورة الكهف بس يوم الجمعة وكفى الله المؤمنين القتال، يبقى انت لازم تعيد حساباتك. ومن الاخر كده بقول لك، فين باقي القرآن و114 سورة في حياتك اليومية اساسا؟ رغم فضائل سورة الكهف اللي وردت في حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم يوم الجمعة، وبعض أهل العلم ضعف الحديث أصلا. مش بس يوم الجمعة حبيب قلبي اللي أنت تقرأ فيه القرآن أو تقرأ بس فيه سورة الكهف، عندك السبت والحد والاثنين وباقي أيام الأسبوع. أنت متخيل كده معايا؟ من قرأ حرفا في كتاب الله، حديث النبي عليه الصلاة والسلام، فله به حسنة، الحسنة الواحدة والحسنة ب10 أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف، لام حرف، ميم حرف. أنت متخيل؟ حافظ القرآن له أجر عظيم عند رب العالمين سبحانه وتعالى. القرآن الكريم بيشفع لصاحبه يوم القيامة. أنت متخيل بقى الذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق فله أجران؟ يعني كده رب العالمين بيجازيك خير عن قراءتك للقرآن وقراءتك لكل حرف في القرآن، حتى لو أنت أصلا بتتتعتع ومش قادر تنطق الحرف. أهل القرآن هم أهل الله وخاصته، لك أن تتخيل. القرآن الكريم هو لازم يكون الوصية الوحيدة في حياتك اللي تتركها قبل موتك، بدل ما تسيب أولادك للمخدرات والإدمان وتسيب لهم الأموال وهيضيعوها صدقني وفي الآخر أنت اللي هتتحاسب عليها والله. فالقرآن هو أفضل وصية قبل الموت. قراءة القرآن بقى وأنت شغال كده بتقرأ القرآن سبب لنزول الرحمة من رب العالمين، لك أن تتخيل، وكمان سبب لرفع درجاتك في الآخرة. القرآن الكريم بقى يلبس صاحبه تاج الوقار يوم القيامة. الله سبحانه وتعالى في سمائه لا يعذب أحدا قرأ القرآن وعمل به. القرآن الكريم يورث الإنسان الراحة والسعادة النفسية والطمأنينة، وكمان الذكر الحسن بقى في السماء والأرض. تخيل الملائكة نفسها تذكرك بالذكر الحسن. الله، آخر حاجة أحب أقولها، الشباب اللي بتفكر يوميا في الانتحار وفعلا بيروحوا ينتحروا، لو فكر بس كده يصلي ركعتين ويفتح المصحف وقرأ وجه واحد بس، حياته كلها هتتغير. وده تحدي لأي حد، بس لو صلى ركعتين صح لله وقرأ الصفحة دي بتدبر، تقريبا حياته كلها هتتغير وفكرة الانتحار هتروح من دماغه. سلام. وما تنسوش تعملوا اعجاب وفولو بيج ابراهيم عبد القادر، وكمان اكتب تعليق حلو ومشاركة عشان الناس تستفاد بالفيديو ده. السلام عليكم.